علاه نقول لكم ما تمدوش سركم يا ما فهمتش انا، راح تهبلوني يا جدك. ديما نقول لكم ما سركم ما تمدوه حتى لواحد، يجي نهار ويعايركم به. شوفوا اللقطة هذه من هذا المسلسل وتعرفوا هضرتي باللي هضرتي صحيحه، والشيء اللي راني نقول لكم فيه يا خاوتي هذاك هو الصح. ما قفلوا لي ذاك الفم، سكروه شوية، مش اللي جا تعطيوه سركم ومش اللي جا تحكيوا له كلش. شوفوا المقطع هذا خاوتي. هضره ما تنهضرش. كل ماما كل، هيا تعشى. ماكلتك بنينه مريومه، الله يرحم لي علمتك الطياب. انت لو كان تحلي restaurant ديري حاله. يسلمك ان شاء الله، ماذا بيا الى ربي ان شاء الله يرزقني على علا. مريومه ربي يرزق العبد، هو اللي ينحي الرزاق، ولا لا يجعلنا ان شاء الله من قطاعين الرزاق. كنت طيبي في الحبس ولكن راه جيلك بالشربه. يا اخي قلتي لي مالي كانوا متبريين منك، donc ما كانوش يجيبوا لك القفه. شوف شوف، بابا السم يخرج من عينيها هذيك. بابا ما حبيتش تخليها في قلبها خاوتي وقالتها. هذا هو الانسان الحسود، هذا هو الانسان اللي قلبه كحل، ونقول لكم حذاري منه، حذاري منه خاوتي. اللقطة هذه ماهيش لقطة عابرة خاوتي، اللقطة هذه لازم تديو منها العبرة. ما تقولوا لي لا هكذا لا هكذا، لازم تديو العبرة. كملوا كملوا خاوتي. اسمعوا قبل ما تكملوا الفيديو يقولوا لي هذا هو صاحب الكف الاسطوري خاوتي، ولا يشبه له ولا parce que ما تبعش المسلسلات انا بزاف. قولوا لي اذا هذا هو صاحب الكف الاسطوري هذاك المعروف. هذه هضره تهضريها لي؟ نهضر واش نحب. سمحي لي، هذه هضره ما تنهضرش، قلتها لك ليك هاد الهضرة بيني بينك، هذه هضره ما تنهضرش، عيب. وراه العيب ما كاش برا ولا فارس ولا انا كيف كيف. بابا بابا شفتوا خاوتي، اللي سمي يبقى طول عمره سمي خاوتي، بلا ما نحكيو في ال sujet هذا. مالا بلعوا لي داك الفم وسكري فمك مدام، سكري فمك ما تحكيش سرك خويا العزيز. تاذاني سكر لي فمك ما تحكيش سرك خويا. حاب دير حاجة ربي ويقول وقضوا حوائجكم في السر والكتمان، مانيش انا اللي نهضرها، راه ربي اللي خلقك وخلقني وخلقنا كامل، راه ويقول لك اقضوا حوائجكم في السر والكتمان خاوتي. يسمى ديروا حسابكم، يسمى ديروا حسابكم اللي من راكم تقولوا، ولا ما تقولوش كامل. فريو اموراتكم، عيشوا حياتكم، بنيو حياتكم، اتعبوا، نوضوا، طيحوا، ممكن لا تحكيو.